سلام البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم افيك نوفال غوسيت ان شاء الله تنال اعجابكم. الكاطو هذا ما عندناش بزاف لي زانغريديون فيه، وكل واش عندي كامل لهنايا، مكاش وحده اللي ما عندهاش بزاف هاد لي زانغريديون. كاطو بزاف بنين وساهل. انا سميتو كاطو تاع الورده تاع السيليكون، كل واحد كيفاش يسميه. هاوليك السيليكون هذا هو المود تاعهم. طريقه جد سهله وبسيطه، وان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنساوش تضغطوا على الجرس، تابونيو. مرحبا بكم عند لي ديليس دو سوسو ولا سمية سوما كيما تحبوا. نبداو بسم الله. نسحقوا 250 غرام فلوريال تكون دايبه بيان سور. نسحقوا ان بول تاع سكر. انا ما نديرش بالميزان، نخدم بلي بول. كاين بزاف اللي ما عندهمش ميزان في ديورهم. نسحقوا بول تاع الزيت، 3 حبات بيض، وحده راليفير. وتقدروا ما ديرولهاش كيما انا اختار. صرالي هذا الموقف، درت هذا الكاطو وما كانش عندي راليفير، ولكن الحمد لله درتها وجاتني بيان وجات طريه وبنينه ولاباس عليها. ولكن كي تكون عندكم راليفير خير، تطلعكم خير. وسحقوا الفارينه، ديروا قسمه طم العجينه وبيان سور لافاني. نبداو بسم الله. كما راكم تشوفوا قطع الزبده هكايا تكون بيان سور طريه باش نذوبوها بيان مع السكر بالفوي. الا عندكم باتور ولا تقدروا ديروها بالباتور، مي انايا حبيت نخدمها بالفوي. راكم تشوفوا السكر. نبداو نخلطو بالفوي حتى تذوب لنا كاع هذاك تاع السكر، تولي لنا كوم فوماط. ونعاود نولي لكم فيما بعد. كما راكم تشوفوا هنايا ولات لي كوم فوماط. ونبداو نرمو حبه بحبه بيض. هنا نسحق 3 حبات بيض، نديرو حبه بحبه حتى نكملو 3 حبات بيض تاعنا. كملت 3 حبات بيض تاعنا، نعاود نرجع لكم. كما راكم تشوفوا لهنا خلطت مليح البيض مع الزبده والسكر، تولي لكم كوم بوماد. ديروا نص تاع البول تاع الزيت كيما نتوما. انا قلت لكم ما نديرش بالميزان. الا ما عرفتوش هكا كيما راكم تشوفوا ما عرفتوش لا ميزور تاعها تاع الزيت، تقدروا ديروا قيس كاس تاع القهوه تاع حليب. دوك كي نكمل نوريكم الكاس. انا بوموا عيني هي ميزان. نبداو بسم الله. نخلطو غير بالعقل. يجي الكاطو هذا بزاف خفيف. كاين بزاف اللي يقول لك هذا الكاطو نو ما ديرلوش الزيت. انا بيرسونيلمون نخدمو بالزيت، خدمتو بزاف الناس يجي يذوب في الفم. سيو وردولي بالخبر في لي كومونتير. كاع كاطو صابلي، كاع هاد لي كاطو ساك هادوما لازم لهم الزيت، باسكو باش تجيكم يجي الكاطو يذوب في الفم. وكي ديروا نص تاع 250 غرام ما ديروهاش كامل، ديروا زيت قيس كاس تاع لاتاي. شوفوا الزبده كش ولات طريه كش ولات دايبه. دوكا بقينا نديرو الفارينه لا ليفير بيان سور ولا فاني. انا الفارينه ندير يعني هي ميزاني. دوك نحسب لكم بالمغرفه ونقول لكم شحال جاتني. بيان سور مالغري كو راهي في
هاد لي باكي هادو، مي انا دائما نحب نعاود نغربلها. والعجينه جامي تعجنوها، طموها برك بيديكم بصبعتكم، تبداو تجبدوا لي فاصون دوك نوريلكم باش هكا العجينه كي طيب. فوالا نسحقوا مغرفه تاع لافاني ولا 2 معالق لافاني، قد ما ديروا قد ما مليح تلقى لكم الغرفه. بيان سور نغربلو لا ليفر تاعنا، كل واحد بطريقه العمل تاعو. نبداو بسم الله، نجيب لكم مغرفه ونحسبوا كيف شحال تحكم لنا الفارينه. هنايا حطيت 10 مغارف تاع الفارينه، قلت لكم طموها مع الاول بالفوي نورمال، ومن بعد تجمعوها بصبعتيكم، ما تعجنوهاش باسكو العجينه كي لا با تسابليكي كاع لي غاتو ساك، الا فتي بديتي تعجنيها خلاص لاباط راح تروح لك غير ما كان كاع تعيي تكملي باسكو توليك يابسه لاباط. كيما راكو تشوفوا 250 غرام تاع فلوريال. شوفوا الله يبارك العجينه اللي خرجتها لي طريه ما شاء الله. خلوها تريح 10-15 مينوت، هي لاباط قد ما تريح قد ما تجي مليحه. والبول تاع الزيت اللي ما عرفش شحال نكاو تحبوا ديروا نص تاع 250 غرام، ديروا هاد الكاس تاع الزيت قيس هدايا نص تاع 250 غرام، واللي يدير 250 غرام اللي ما عرفش قيس شحال هذاك لو بار يدير قيس هكا نص تاع هاد الكاس، باسكو الزيت بزاف مليحه لاباط هاديه بزاف تعاونها. دوكا خلوها تريح بياكم يلفو، نعاودوا نليكم من على واحد 10-15 دقيقه باش نديروا لي بول ونحطهم في هاد لو سيليكون ونحطهم يطيبوا على 180 درجه. نعاود نليكم نفهمكم كيفاش راح نكملوا هاد. كيما راكم تشوفوا لاباط ريحت، خليتها 15 دقيقه ريحت. نسيت ما قلتلكمش قبيله انا درت 30 مغرفه تاع الفارينه، سما نقولوا نص كامل تاع الفارينه، بقى ربع تاعها هاولي هاد هدايا باسكو انا درت 250 غرام باش ندير كونتيتي كبيره. نتوما تقدروا ديروا نصها تجيكم واحد 20 كويير تاع الفارينه، 15-20 مغرفه. دوكا نقسموها على 2. كيما راكم تشوفوا راني درت 6 كريات نورمال راكم تشوفوا فيهم. ديزولي الزاوج ما حبش يسكت اليوم. نبداو على بركه الله. وشنو هاديه ما لازمش تقب لاباط باسكو من بعد تيك في الوسط حديروا لهم جولي يحب يدير معجون يحب يدير كراميل في لافا نوريلكم كيفاه واش حبيت نقول لكم. هيا بسم الله. ما لازمش هذيك الثقبه تخرج منها باسكو سينو تقدروا ديروا لهم والو من فوق. كملهم نوريلكم لا فينيسيون تاعهم. تحطوهم على 180 درجه في الفرن يحمروا شويه، نعاودوا نخرجوهم ونوريكم لافان كيفاه. كما راكم تشوفوا الكاطو تاعي او طابلي هاوليك طاب لاباس عليه راهو تري بيان. دوكا واش نديرو، انا ندوب الشيكولا تاعي هاهي دوك نوريها لكم. هاهي حطيتها في الكاسرونه باش تجيني سهله ودرت لها مغرفه تاع الزيت. دوكا نحكم بانسو تاعي نديرو الشيكولا نديرو هنايا نديرو كامل داخل السيليكون تاعي. كما راكم تشوفوا على هذيك اللي قلت لكم بالك هذيك تقبلي في الوسط تجيكم محلوله هكا نعمر بيان لي كوان سورتو لي كوان باش تجي لا فورم تاع الورده وتجي الشكل تاعها يجي شباب. معليش هاد الزياده ومن بعد نمسحوه. نحكموا الكاطو تاعنا ندخلو لداخل على حساب لو مول ندخلو لداخل فوالا
دوكا نعمرهم كاع بالشيكولا، ندخلهم كامل داخل لو مول كيما وريت لكم كيما في هذه، نحطوهم داخل الكونجيلاتور بوندون 30 مينوت 30 دقيقه، تعاودي تخرجيهم تنحيهم نورمال، تلقايها بالشيكولا تاعك كامل من الفوق، تجي ديكوراسيون تجي بزاف شابه، وفي الوسط ديريلهم نيسلي. هدايا انا نستعمل بزاف غلوريا، سي فريمون اون بون مارك ونخدم بزاف بيها. دوكا كي نكملهم كاع الشيكولا وندخلهم كونجيلاتور نعاود نخرجهم، ومن بعد نوريكم الشكل تاعها كيفاش يكون. فوالا حباباتي رانا وصلنا لنهاية تاع الفيديو تاع اليوم. فوالا الشكل تاع الكاطو، خرجولي 30 حبه واخرين مازالهم في الكونجيلاتور باش يشدو روحهم الشيكولا. هذه درت لها المعجون، كاين اللي درت لها شوكولا نيسلي في الوسط و وحده جوز، قلت لكم صا ديبون نتوما واش عندكم في الدار. ندوق وحده معكم خيرو تاع المعجون.